الحمد لله رب العالمين والآكبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اسمعوا الترغيب في صلاة الجمعة والسعي إليها وما جاء في فضل يومها وساعتها. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. رواه مسلم. وعن ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یقول خمس من عملهن في يوم كتبه الله من أهل الجنة من عاد مريضا وشهد جنازة وصام يوما وراح إلى الجمعة واعتق رقبة. رواه ابن حبان. وعن ابی ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یقول من اغتسل یوم الجمعہ ومس من طیب ان كان عنده ولبس من احسن ثيابه ثم خرج حتى يأتي المسجد فيرقى ما بدا له ولم يؤذي أحدا ثم أنست حتى يصلي كان كفارة لما بينها وبين الجمعة الأخرى. رواه أحمد. اسمعوا الرجال والنساء. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعة فیہ خلق اللہ آدم وفیہ ادخل الجنہ وفیہ اخرج منها. رواہ مسلم وابو داود والترمذی والنسائی. وعن اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فیہ خلق اللہ آدم علیہ السلام وفیہ قبض وفیہ النفخ وفیہ الصعق فأكثروا من الصلاة علي فيه فإن صلاتكم يوم الجمعة معروضة علي. قالوا وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت أي بلية؟ فقال إن الله عز وجل وعلا حرم على الأرض أن تأكل أجسامنا. رواه أبو داود